قالوا منهي، قلتوا لي في كوفية، خل تسمع حجينا تحطه ترجيه، ثقلنا وآنا أدري بثقلته الميزان ينزل المملي ويعليها لشوية. من شفتك تحط الوادم وتختار، من شفتك تحط الوادم وتختار، مشيت وحتى لا أنسام ليلية، حسبتك ميت وجفنتك من اليوم، وانا ادري السواد البجفنية، البس اثنين ندنق، البس اثنين ندنق لله وشرب الماي.